السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وانتم كتشاهدوا هاد لا فيديو. ان شاء الله كيف كتشوفوا في العنوان اللي غادي نخصو فقط بالديداكتيك ديال الفرنسيه. بزاف الناس اللي كيقراو الامتحانات وما كيفهموش كيفاش يجاوبوا على هذوك لي كيسيون، غنحاول نبسطهم لكم ان شاء الله ونعطيكم طريقه الاجابه ديالهم. هذا اول فيديو كاين في هذه السنه ان شاء الله في القناه ديالي. كنتمنى يستمروا الفيديوهات يعني على حسب الظروف وعلى حسب الوقت، ولا لقيت تشجيع ان شاء الله من هذا الفيديو في هذا الفيديو هذا علاش لا نزيد فيديوهات وحدين اخرين. الوغ هنا كيف كتشوفوا معنا فين ما كنقراو ولا كنمشيو كنبغيو نصحوا شي امتحان كنلقاوه بادي بلي زوبجيكتيف دابرونتيساج. هذوك لي زوبجيكتيف دابرونتيساج هما الاهداف التعلميه ديال الدروس. باش نبداو يعني بشي حاجه اللي سهله، غنبدا معكم لي لوسون دو غرامير دو لا 5e année دو بريمير. الوغ الا كنتو راجعتوا الدروس غتلقاو نفس الدروس اللي كيكونوا في 5e كيتعاودوا في 6e année بريمير من طبيعه الحال. الوغ غادي نشوفوا اغلب الدروس، وهاد الدروس هادو غادي نقول لكم كيفاش كنجبدوا منهم لي زوبجيكتيف دابرونتيساج، يعني شي حاجه اللي بسيطه غير حلوا معايا دماغكم. لي لوسون اللي كاينين عندنا لا فراز سون فيرب وي لي ديتيرمينون. عندنا لو جروب نومينال سوجي اي لو جروب فيربال. لي تيب دو فراز اي لو كومبليمون d'objet direct et le complément d'objet indirect. Indique expansion et réduction de la phrase. Indique la coordination, l'adjectif qualificatif, l'adverbe de manière, la phrase interrogative, les pronoms démonstratifs et possessifs. الوغ هادو هما الدروس اللي كاينين دروس وحدين اخرين، مي هادو هما الدروس يعني اللي اختاريت لكم انا، وفي نفس الوقت غادي نعطيكم الطريقه كيفاش نجبدوا منهم لي زوبجيكتيف دابرونتيساج. اول حاجه اللي غادي نبدا فيها لا فراز سون فيرب. الوغ هاد لا فراز سون فيرب شنو هما الاهداف التعلميه ديال هذا الدرس؟ فاش كيدخل الاستاذ القسم كيكونوا عنده واحد الاهداف خاصو يحققهم في داك الدرس. مثلا انا داخله نقري باللغه العربيه مثلا الفعل، شنو الهدف ديالي؟ هو التلميذ يحدد لي الفعل ويتعرف لي على الفعل، هذا هو الهدف، انه يحدد الفعل ويتعرف على الفعل. كذلك بالنسبه للفرنسيه ايدونتيفي يحدد اي سافوار يتعرف. هنايا لا فراز سون فيرب الاهداف تاع identifier la phrase sans verbe يعني تحديد la phrase sans verbe. opérer des transformations sur la phrase العمل على تحويل في هاد la phrase. كنستخدمو identifier opérer العمل على تحويل هاد الجملة. identifier la phrase sans verbe هي تحديد لا فراز سون فيرب جمله بدون فعل. الوغ كيف شفتوا معنا هاد الكلمات باش كنبداو هما اللي نقدروا نستخدموهم في اي درس. كنبداو بايدونتيفي اوبيري ريكونيتر سافوار. نشوفوا لي ديتيرمينون شنو هما لي زوبجيكتيف دابرونتيساج ديالها. ريكونيتر لي ديتيرمينون تعرف على لي ديتيرمينون. Identifier le genre et le nombre d'un nom à partir de son déterminant. التعرف على le genre et le nombre النوع والعدد ابتداء من les déterminants يعني على حسب les déterminants. Le groupe nominal sujet et le groupe verbal. Reconnaître le groupe nominal sujet et le groupe verbal. ممكن مثلا انا يعني ما عرفتش نزيد يعني طالبني مثلا هنا دو زوبجيكتيف دابرونتيساج، نزيد هنا مثلا savoir ولا bien identifier le groupe nominal et le groupe verbal. تحديد هنا التعرف على le groupe nominal sujet et le groupe verbal. نزيد مثلا هنايا identifier
le groupe nominal sujet et le groupe verbal. يعني الا بغيت انا غير نهني راسي مهم ضعيف شويه في الفرنسيه ما كنعرفش نحدد لي زوبجيكتيف نستخدم ديما reconnaître و identifier reconnaître et identifier ولا savoir. نمشيو les types de phrases. Identifier chacun de 4 types de phrases. Opérer des transformations sur les types de phrases. حتى هنا تحديد les 4 types de phrases يعني نحدد لي تيب بربعه بيهم ديال هذيك لا فراز و اوبيري ونعمل على دي ترانسفورماسيون على تحويل في هاد لي فراز. يعني هنا لحد الان الامور واضحه. نمشيو لو كومبليمون دوبجي ديريكت اي لو كومبليمون دوبجي انديريكت. reconnaître les compléments d'objet direct et le complément d'objet indirect. Employer le complément d'objet direct et le complément d'objet indirect. هنايا reconnaître les compléments d'objet direct يعني التعرف على complément d'objet direct et le complément d'objet indirect. Employer le complément d'objet direct et le complément d'objet indirect. يعني توظيف هاد le complément d'objet direct et indirect. Alors هنايا شفنا identifier, شفنا opérer, شفنا reconnaître, شفنا identifier يعني نفسهم تعاودوا et شفنا employer. Identifier قلنا هو تحديد. Opérer هي العمل على شي حاجة. reconnaître التعرف. كذلك شنو شفنا employer توظيف هاد الدرس هذا كيفاش يتم التوظيف ديالو. هنا expansion et réduction de la phrase يعني تصغير وتكبير أو تكبير وتصغير الجملة. Les objectifs d'apprentissage هو reconnaître dans une phrase les groupes de mots essentiels. يعني هنا نتعرفوا على يعني dans une phrase في الجملة les groupes de mots على مجموعة من الكلمات أساسية essentielles. Savoir réduire une phrase étendue يعني نتعرفوا على كيفية يعني كتكون عندنا واحد يعني نعملوا على تصغير واحد الجملة اللي كتكون étendue كتكون طويلة. Savoir faire يعني يعني تعرف على العمل. Savoir faire l'expansion d'une phrase minimale يعني نحاول أنني نوسع واحد الجملة يعني l'expansion نطول واحد الجملة اللي كتكون هي مبسطة أو قصيرة. La coordination. L'objectif d'apprentissage ديال هاد الدرس هو reconnaître et utiliser les outils de la coordination يعني التعرف على أدوات تنسيق واستخدامها يعني ديال هاد لا كورديناسيون. هنا غادي نمشيو l'adjectif qualificatif. L'objectif d'apprentissage ديال هاد الدرس هذا reconnaître l'adjectif qualificatif et savoir utiliser يعني التعرف على l'adjectif qualificatif et العمل أو التعرف على استخدامه. alors هنا ممكن ندير reconnaître l'adjectif qualificatif et savoir utiliser l'adjectif qualificatif. هنا راه بحال اللي كاينين deux objectifs d'apprentissage ديك et savoir utiliser l'adjectif qualificatif. ممكن نزيد واحد البوان هنا وندير deux objectifs بلاص انني جمعتهم في un seul objectif. واخا حتى هنا راه كيبانوا باللي راه deux objectifs غير الا طلبوا منا دوز اوبجيكتيف نحاول ندير واحد البوان ندير لوبجيكتيف الاول وندير بوان ثانيه وندير لوبجيكتيف الثاني هكا باش نحددهم بلا ما نجمعهم هكا. l'adverbe
de manière. L'adverbe de manière. Identifier les verbes de manière et les orthographies correctement. يعني التعرف على les verbes de manière et يعني الكتابة ديالهم أو الطريقة ديال الكتابة ديالهم تكون correctement، تكون صحيحة. La phrase interrogative هنا سهلة. reconnaître et produire une phrase interrogative. تعرف واستخدام la phrase interrogative. Les pronoms démonstratifs et possessifs. Reconnaître les pronoms démonstratifs et possessifs. Utiliser les pronoms démonstratifs et possessifs. Donc هنايا يعني كيبان ليا بلي الامور واضحه. هنا كنستخدموا اكثريه identifier, reconnaître, savoir, repérer, employer. دونك هادو هما الحوايج ولا الكلمات اللي ممكن نستعملهم باش نحدد. ولا لاحظتوا اننا ما كنغيروش كاع الدرس، كنزيدوا حداه غير هذاك reconnaître, savoir, identifier, employer, اوبيري. دونك هادشي كنزيدوه على هاد الدرس هذا. كيف ما قلت لكم مثلا في اللغه العربيه راني يعني بلا ما نعاود نبقى غير كنعاود نفس الهضره. ففي اللغه العربيه قلنا بلي الا كنا نقراو الفعل فالهدف ديال الاستاذ انه التلميذ ديالو يتعرف على الفعل ويحدد ليه الفعل ويستخدم ليا داك الفعل. دونك هادو هما الامور حتى هما اللي كنحتاجوهم في اللغه الفرنسيه. نحدد identifier, reconnaître et savoir. والتعرف employer يعني نخدم او نوظف. دونك هادو هما الامور اللي ممكن تعرفوها في لي زوبجيكتيف دابرونتيساج.